ما ننصحكش بيه، ننصحك بالدهون الذاتيه. filler يذوب، كي يذوب يصير لك ترهل في الوجه. انا نخبرك، شوفي انا ال filler كي نديرها لشواربي، شوفي هنا كي لي شويه، شوفي كيفاش طاحوا هنايا. شوفي هذا filler، شوفي شواربي كي طاحوا هنايا. شواربي كانوا غير هاك، كانوا غير هاك شواربي. شوفي ال filler كيفاش هذه الزيادة كيفاش يطيحها. شوفي شوفي هذه كيفاش يخرجها. شوفي شتي كي يبدا يذوب ال filler كيفاش يطيح اللحمه. attention ديري filler لوجهك، attention ديري filler لوجهك، للشوارب معليش، اما للوجه faites attention. اذا حابة تباني عجوزه كبيرة في الثلاثينات ولا في الاربعينات روحي ديري filler لحناكك لجبهتك، ومن بعد كاين هذاك ال filler كيذوب ça y est الجلد تعود على كتلة تحت الجلد، الجلد الخارجي تعود باللي كاينه كتلة تحت الجلد الداخلي. بعد كيذوب هذاك ال filler ça y est هذيك اللحمة اللي تعودت ما عندهاش علاش تركز، يطيح وجهك. faites attention، يعني بكل نصحك كاخت ما ديريش. وكاع اللي يديروا ال filler ما يحكولكمش قصة. شوفي كي يبدا يروح ال filler شوفي الشوارب كيفاش يطيحوا، لازم نعاودو نبومبيهم باش يبقاو واقفين.